السلام، كي راكم الحباب؟ كي راكم دايرين؟ لاباس؟ راكم غاية؟ الصحة مليحة؟ نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. كما نبداو هنا الروتين تاعنا، هنا رانا نديرو في العشاء تاعنا، يعني ك roulé بطاطا، حاجة سهلة خفيفة. كما راكم تشوفوا فيا هنايا قطعت البطاطا ودرتها des rondelles صغار، يعني نقليها ونعاود نستفها. وهنايا كما شفتوني درت سلطة تاع تليتلي مع الخضرة، يعني ما درتهاش وحدها. وجينا هنايا نعجنو في الخبز تاعنا، يعني خبز ساهل ماهل. درت 2 كيلات تاع الرطب مع كيلة تاع فرينه، مغرف خميره، مغرف سكر، شوية تاع سانوج، ولمدو حبيبتي بالماء. ما تدكي ما تعجني ما تعي قويمك، يعني كلمدي وخليها تريح ومن بعد خبزي. لمت العجين تاعي هنايا كما راكم تشوفوا. اول على بالي بلي داك تقولوا لي la voix، راني غالب، سمحوا لي، la voix راها عيانه شوية، مانيش طايقة نطوع في الهضرة، mais الغالب. ربي يشافي كاع المرضى، وكما قال لك وهذه la grippe جات vraiment صعبة. ربي يشافي كاع الناس، والله ما كاش لي ما فاتش. وهنايا بديت نلمد غير بشوية، تلمت العجينة تاعي، يعني ما كثرتش، درت غير قد زوج خبز. وهنايا غير هكا قد ما دخلتها مليح مليح في طوع، ما يبقاش في هذوك كما قال لك العجين، يعني كتجي تدخل على في سواها ضربه واحدة. وعاودت رجعتها في ال bassine وغطيتها وخليتها تخمر، يعني الخبز تاعنا كي يخمر يجي شباب. وهنايا جبت حبه ليم، حبه تشينه، حبه تفاح، يعني كانت عندي غير حبه حبه، قلت والله غير نخدمها كوكتيل تاع عصير. درت كاس تاع سكر، درت مركز الليم، ودرت لتر ونص تاع ماء، ميكسيتهم هنايا في الروبو، ولا تميكسيهم في ال bras ولا كيما بغيتي تميكسيهم. درت مغرف تاع حليب انا ودرت مغرف تاع مازهر. يعني انا العصير تاعي بهذه الطريقة نخدمه، اي عصير يليق فيه الحليب والمازهر يعطي فيه نكهة ما شاء الله ويجي بنين. مع هذه la grippe، مع هذه، هذا ما ينفع من سوى كما قال لك طحني وصفي وشربي وشهد خياتي في الجنه. هذه هي. هنايا شتو الليمون الاخر وتشينا، يعني يبقاو في هذوك الحبيبات مع اللي راه هنايا ينطحن في الروبو، لازم نصفوه. حطيت العصير تاعي وصفيته، يخرج ما شاء الله. وخليته انا هنايا، يعني درته يبرد. انا العصير نبغي مهما نكون مريضه ولا ماشي نبغيه بارد. يعني دائما عندي هذا غرف نعمرو يكفيني انا والعائلة تاعي. الشاهد خياتي في الجنه. شوفوا كيف يخرج ويجي ثقيل، تحس به تاع برا. شاهد خياتي في الجنة ان شاء الله. ونكملوا الوصفة تاعنا تاع ال roulé. كيما شفتوني هنا قليت البطاطا تاعي، يعني موالفه نخدمها نسكرفجها ونديرلها البيض شغل هكا، نخدمها في ال plat خضراء كما كنا نخدموها، mais دروك هذه الطريقة سهلة مهله، يعني roulé بالبطاطا مقلية بالخف. même انا كنت خدمتها بالزيتون، عمرتها بشوية تاع dinde hachée مع شوية تاع فرماج وروليتها، يعني حاجة سهلة كما قال لك برمشة عين ما يشدكش، يعني حاجة اللي تشدك تقلي غير البطاطا وصاي. ستفتها هنايا في ال plat وفرغت عليها زوج حبات تاع بيض، يعني البيض هنا راني منكهته بالمعدنوس ب les épices، وفرغته كاع عليها ودرته في الكوشة طاب. يقد ما يشد روحه برك البيض، يعني تشعلي غير من تحت، ما تستحقيش. وهنايا هنا ننصح الاخوات يشروا ال papier تاع وفا، يعني ما هي لا اشهار لا والو، mais كاع الانواع تاع papier ما هوش زينين، هذا ما كارثة. هنايا جبت السلطة تاع التليتلي تاعي، درت فيها الزروديه، درت فيها شوية تاع بسباس، درت فيها شوية تاع بطاطا، يعني خلطتها، درت زوج مغارف تاع يايورت طبيعي، درت المايونيز، درت شوية تاع كاشير. انايا تليتلي يبو خلاص، ما قالك ما ناكلوش الروز، راها هذه السلطة رانا معتمدينها، يعني كاع انا ووليدي ولاو يحبوا تليتلي. وهنايا درت قلت لكم شوية تاع dinde hachée مع البصله مع الثوم مع les épices، شوية معدنوس، يعني قليتهم كاع مليح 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 مليح. ودرت معاهم زوج مغارف تاع يايوت طبيعي، يعني عطاتني هذيك، ما عنديش la crème fraîche، درت غير هذوك زوج مغارف تاع ياغورت طبيعي، عطات نكهة ما شاء الله. وهنايا الخبز تاعنا درته غير في السني ها وينه، وخليتها خمر، ومن بعد درت لها شوية تاع بيض وشوية تاع سانوج، زوقتها بهذاك الزيتون، حاجة اقتصادية وانتي واش بغيتي. هنا حبيبتي طابت البطاطا تاعي، درت لها شوية تاع فرماج، يعني عشوائية ماشي شرط، مهم تعمريها وخلاص. درت لها قطعت هذاك الفرماج في مرسوات مرسوات مرسوات، يعني باه تجي هي كل ما تكثري فيها الفرامج وتكثري فيها اللحومات حبيبتي يجي ال roulé تاعك يهبل. واللي ما كانش معليش بالمقدور اللي كاين، المهم تخدمي حاجة وتتعشي بها وخلاص. انا ال roulé رافقته بالزيتون. هنايا عمرت هذاك ال dinde hachée ودرت كان باقي لي غير شوية تاع كاشير هكا غير فتيته برك، ماهيش كمية ياسره، فتتها هكا غير من الفوق. هيا وروليت البطاطا تاعي، ودرت من الفوق شوية تاع fromage râpé. هو كي هو اللي يبغي الفرماج تاع الاخر الهمبرجر، يعني راها الهضرة راها تتلف لي والله، لا راهي تتلف لي. روليت الاخر ال roulé تاعي، عاودت نحيته من هذاك الكعط وحطيته فيه كعط واحد اخر، ودرت له هنايا غير شوية تاع fromage râpé ودخلته للكوشه، يعني غير قد ما يحمر هذاك الفرماج ولا ماهوش بحال هنا كلشي راه طايب في طايب، يعني ضربك تاكليه تقدميه كيما هكا تاكليه. هنا الخبز تاعنا طاب، يعني انا طيبته فوت لها شوية تاع الطياب، يعني نبغيه احمر. والخبز تاعنا جا يشهي، شوف جا خفيف بنين يشهي ما شاء الله. ونشكر الاخوات اللي عيطوا لي واللي حوسوا ليا، ونقول لكم ربي يحفظكم ربي يخليكم. القنوات شكرا لكم جميعا جميعا، تحياتي لكم خاصة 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 قناة مغربية في الجزائر. نقول لك ربي يحفظك حبيبتي وربي يخليك ان شاء الله. هنايا الخبز تاعنا خرج يعني كي القطن. كملت الخبز تاعنا، وهنايا يعني وجدت الطبق تاعنا. السلطة يعني كانت عندي غير هكا، المهم سلكت المحال. طوماطيس شوية بصله شوية زيتون رابيتو دروديه بالبيض، يعني خلط وجلط تجي سلطة شابه. ال roulé تاعنا ها هوينا، يعني رافقته بشوية تاع زيتون، وكل وحده وباه ترافقه. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. هنايا ولدي هذا حقه، قال ماما صوري لي حقي كيما هكا. انا اللي كلاه كلاه واللي طار به طار به، mais الصغير قال لي خليه حقي باه تصوريه لي ماما كيما هكا. خرج ما شاء الله. نقول لكم شهيتكم في الجنة حبيباتي. ان شاء الله نتلاقاو في كاش وصفه واحدة اخرى ولا في كاش روتين. وحنا كملنا كما قال لك، كملت عشايه وتعشيت وراني ها حبيبتي الماعين. تحفح الحالة، راني هنا راني نغسل في الماعين ونقيتهم ودرتهم يقدروا. كما قال كي تكون السباله تسيل وحده تكون ساجيه، انا نكره كما تكون عندي سباله الله غالب نفشل. ومن بعد رحت فحفحت مسحت الكوشة، يعني كي تغسلي الماعين تنقي potager.